الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية. إخواننا بدن ضعيف وزاد قليل، والنار حريق لجر عميق، والصراط دقيق، والموت قريب، والحاكم رب جليل. ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي، ويقول حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي أمتي يا رب أمتي أمتي. ويقول جل جلاله وعم نباله يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صاحب التاج والمعراج، سيد الإنس والجنات، محبوب رب الأرض والسماوات، الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي. الله الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبه أحبهم، ومن أبغضهم فببغضه أبغضهم. وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله